وبربي باش نجاوب، فما بنات باش نجاوبهم قبل ما يبداو يحكيو، خاطر نعرف فما هكا، فما فايلق، عرفتو كي باش يجي هكا باش يبدا يحكي معاك dans le sens انت هاك نهار كل وانت تزرق في وجهك، وانت هاك نقصت من ال poitrine نتاعك، هاك قديت، هاك عملت. انا نقد ونعمل ونزرق ونفش وننفخ اللي انتم في مخاخكم الكل تحكيو فيه وتوتوا بيه في الطريق، انا نعمل فيه وفرحانة على الاخر وشيخة بيه على الاخر. وان شاء الله ربي فضل لنا طبتنا في تونس، يا ربي يا ربي ربي يفضلهم، كان مش هما ما نجم نعمل حتى شيء. Bref، لا اله الا الله محمد رسول الله. Bien sûr je dis bien docteur بديحه ودكتور هيتي، ربي يفضلكم ليا، ربي يخليكم ليا. Donc oui نعمل، اما هذاك زاد كله لازم entretien. معناها انت كي تعمل زريقه في وجهك ومن بعد في الاخر بكل تمشي تبلبز حياتك الكلها وتسمن وتضعاف وتعملهم الكل، bien sûr ماهوش يقعد لك حتى effet. كي تمشي تعمل liposuccion وتمشي تصغر par exemple في صدرك ولا تنقص وكل شيء، وبعد تمشي تقعد تاكل في les fast-food وانت حالتك حليله من بلاصة لبلاصه، bien sûr باش ترجع تسمن وترجع تتنفخ، خاطر هذا بدن راهو معناها ماهوش غوبو، فهمت؟ ماهوش حيط كسرته ça y est ما عادش يرجع ليه. هذا بدن، تاكل ترجع تسمن هكا، voilà. Donc اللي يحب يعمل lipo واللي يحب يقد واللي يحب يعمل اللي يحب عليه ويزرق ويعمل كل شيء يتفضل، مرحبا بيه. اللي ما يحبش، يحب يقعد كيما هو، هو حر، اما تنبرش على غيرك وما تبديش تقول على خاطر هما عاملين. Oui على خاطر هما عاملين، اما مستحفظين. فما عباد تعمل وتستحفظ، فما عباد تعمل وما تستحفظش وما يهمهاش، وبعد تقول لك حكاية فارغه، هاني عملت lipo، هاني عملت ريجيم، وحكاية فارغه. ليه؟ Voilà. طبيب التجميل كي تمشي باش تعمل عملية شفط الدهون، أول حاجة يقولها لك يبدأ عندك excès نتاع شحم، يقول لك برا اعمل ريجيم، شوفني nutritionniste، يبعثك nutritionniste يقول لك برا اعمل ريجيم، نقص لي على الاقل 10 كيلو باش كي ننحت ونقص نلقى ما ننحت ونلقى ما ننقص، على خاطر الريجيم مربوط ب lipo، lipo مربوط بالريجيم، كله مع بعضه. هذا ياسر تحب لنا نقعدوا نفسروا فيه، وحكيوه برشا طبة وحكيوه برشا عباد، اما فما عباد تحبش تسمع، معناها تحب تسمع كل في مخها. حاجة اخرى بربي نحب نقولها لكم، راهو الطب الكل نتاع التجميل عمل هك هك هك، نساء رجال صغار كبار، الكل كل كل كل. Donc ما عادش بربي نبرو هذيك عامله، كل عاملين. Voilà، نساء ورجال باش نكونوا احنا واضحين. Voilà، وراهو حاجة ياسر باهيه، انا نحبها الحقيقه.